رانا لاباس بينا، رانا عايشين. يا لنفرض جدلا موجود كلش، الزيت موجود، الحليب موجود، السميده موجوده، خير كله موجود. وين باه تشري؟ باه وين دراهم؟ وين تجيب الدراهم باه تشري السردين في الجزائر؟ وين تجيب الدراهم باه تشري سميده؟ هذه في حاله وجود هذه المواد في الاسواق، وين نجيبهم؟ وين نجيب الدراهم؟ وين؟